لا يا اروح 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 نقول لك. واحد مص اي اسنى اسنى ضربني تا انت ضربني. اروح اروح لا اي ما نربيوك احنا. اي نهضر معاك اي. ها ضربني دوك والله غير الزبال ضربني تا انت تضربني اسنى اقسم بالله غير يخرجك بابا دوك. روح جيب نسحب. شوف يا وليدي العزيز شكون اللي ضربك فيهم؟ لا لا هذا وهذا. استنى استنى، كاين القصف وكاين الطويل وليدي. هذا ضربني هذا وماشي استنى وشنو رفدت sachet وما كانوا مخبيين هنا ما شفتهمش، رميتها طاحت عليهم ضربني تير عليا. اسمع يا راجل علاش تضرب وليدي؟ ماشي حق عليك. شوفي يا مخلوق انا ما ضربتوش وليدك، هو اللي ضربني كي ضربني ما شفتكش انا، لو كان شفتك ما نرميهاش عليك. انا ثاني ما شفتك. بصح انت كنت كشغل القتلة خلف الزوبيا، على بالي على من تحوسوا فيها شوية تاع هذاك الحس باش تبيعوه، ما على باليش بيكم. شوفي يا مخلوق تجبدوا الخبز من الساشيات حتى انا النعله تدوا تربوا بها الدجاج. اسمعي انا لو كانت لك انا نطلقوا. بابا اسمعي خليه دوك نحكي له على باباك تشوف. كمل هدرتك، انا راجلي كرطمان يجي دوكا عينيك ينحيهم لك انت كي هذاك صاحبك. هيا روحي دوك نكمل عليك. واش انا بابا ما ضربتش. نضربك بباله ولا راه خسرت لك الحلقة تاعك عياك ماشي. اسمعي احنا رانا خدامين، رانا خدامين انا نقول لك. هيا بلعي فمك دوك ايوا راجلي الله يبارك لك. اسمعي وليدك ضربنا في السبل. ما ضربتكش انا رميتها انتم كنتم مخبيين. ما نروحش هنا نقعد. اما نروح وبعد والله العظيم وقسما بالله العلي العظيم غنبعث لكم راجلي عينيكم. ولا تبعثي راجلك انت راكي راجل. انا راجل يتكل عليا راجلي. نضربك ولا غير سقيت راسك على 14 نوري لك انا كيف. ندير واحد راسين. يا اخي حي حي جاية لهنا تدير راسك مسكين. يجي باباك. شوفي يا مخلوقة تروحي ولا نكونسك هاي خيري. استنى يا وليدي انت ما زلت. خليني ندير فيهم في الحسنة نقولوا فيها انا. يضربني هذا جنرال كنتي كيما راجلك كي باباك. هيا روحي جيبي الباطل ما تاعك، روحي جيبي الشايب ما هيا امشي يا اخي حالة يا اخي يا اخي حالة يا اخي يا اخي يا اخي يا اخي ما مرة تمسخري همكم سايبين عندي. هذاك تفلعني مشيتو نحرش عليه وليدي ولا غير قتلو انا حرش عليه وليدي ولا غير قتلو. الراسه يا خويا مش هكذا كنت لاباس عليا انا من لاباس راه ضربنا بالساشيات وراه طار علينا وراح جا منا يمه. هيا شوف شوف كيف يعني la journée نتاع اليوم كيف. هذا démissionné وين راهم؟ وين؟ قولي لي وين راهم؟ ما قبل ما يروحوا هذا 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 ولا هذا؟ لا لا هذا هذاك عاود شد الباله بغى يدخلها لي في فمي جاب له ربي مغرفه. جبتي جاكي شان تاعك؟ جبتو يا الكرات ماني جدو كابوكسورة هكا جنب. لا سي انا لحقت انا ما زدتيش تهضري. الراجل راني هنا. سي شوف صافي نتوما ضربتوا طفل. احنا اللي ضربنا الطفل ومن بعد زدنا ضربنا المراة ورايحين نضربوا الراجل. وزيد ضربتوا المدار ثاني. يا شيخ كنا عدت لكم. شوفوا نطير لكم الخبزة ما تزيدوش تخدموا هنا خلاص. شدي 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 نحس هذاك هذاك ماني باطل انا. شدي باش يموتوا لهم من الدجاج ودوروا ما يجيبوهاش. راهو قريب يأذن المغرب، راهو قريب يأذن. معليش الفطور راه فوق الفرن. شدي سكتي يا مرا فوق راسي. سكتي سكتي شدي شدي شدي. انا ما تعرفونيش، انا ما تعرفونيش. justement حبينا نعرفوك شكون انت. ما لا دوك تعرفني. واش؟ من اليوم الخبزة تاعك هنا خلاص ما جيت تلقطها خلاص. دوك نعت لكم رمضان يا رمضان وديروا لي في الموفيزا. ها؟ ربوا ولادكم فهمت؟ ربوا ولادكم يعرفوا وين يرموا زبلهم ما نضربوهمش. انا انت راني نشوف فيك راك حاب تنقسم على زوج بهذا الباله. ها يروح ولا قدموا لي قدموا لي. والله قدم انت قدموا لي توف. اسمع شوف محمد راهو قريب يأذن المغرب، انا على بليس روح لدارك sinon راني نقسمك راني نقول لك. المرة تجي لهنا ديرنا في الحيحيه هنا تقول لي انت قدموا انتم قدموا. واش نقدم؟ انا على بليس. واش نقدم؟ واش نقدم؟ يا ودي يا ودي نفهمكم برك. نعم. والله غير نفهمكم. خلني. نفهمكم برك يرحم. ما تفهم والو. انا غير كنت قدام الباندام برك يرحم والديكم. والله ما زيد. النهار راح راح اضرب هنا بسط الدم قسم عظم اضرب في الوسط. يا سيدي يرحم. في الوسط. والله ما زيدها خلاص. ما زيدش يرحم والديكم. عثروا علينا في الزبل. والو. ها؟ نعود نعاونكم انا خلاص. علاه؟ نعاونكم. خلاص طيب. يا رب. يا ابوي ابوي والله ما زيدها. يا مصيبتي يا مصيبتي وين ندير راسي؟ والله خلاص. لا نعاونكم يا سيدي. خلاص. اخدم. آه.